وانتم اللي تبيعوا حوايج دراري صغار، راني جيت ليكم والله ما نساكم. واش بيك؟ قولوا الحق لو كان مرة. انا في العواشر رمضان اللي حاب يربح العام طويل، هم حوايج تاع رجال، سومه ارطاد، qualité quantité في الشباب. الاخرانية هنا السومه تاعها دير 300,000 في الكوتشي اللي تحبها، وانتم تاع دراري صغار نص متر مليون. طفل صغير راح يعيد مسكين. في عمره عامين. عامين، عامين، شوف عامين، 3 سنين، 4 سنين، impossible انا نشري لهم حوايج يديروا 700 800، ما كاش من هادية كاع، ما كاش منها. ال bébé يلبس قيسو، ال bébé السومه تاعو شو 500,000، ال bébé complet بال baskets باللبسه تاعو complet. انتوما دايرين صغار نص متر طفل تقولوا له 700، يا سبحان الله. qualité même pas، ماشي qualité، اكو تجيبوهم حب باينين مين même pas، ماشي original. قال بالك صغير original بس بانت عليه. راكم انتوما تبيعوا غالي تاني تاع دراري صغار، راكم sans pitié. كل عام هكذا، واللي يحب يربح العام طويل، واللي ياكل عرق الناس وياكل حق الناس ما يربحش عند ربي. ان شاء الله تكون في هاد الحوايج. كاين بعض الناس يبيعوا حوايج ولاد فاميليا ورجال يبيعوا سومه ارض ارض، ربي يبارك لهم ان شاء الله، ربي يبارك لهم parce que يعرفوا يدوا حقهم. يلبس الانسان ويضحك الانسان ويفرح الولد الصغير ال bébé ويدي اجر، يا سبحان الله، هذا انسان دين يخاف ربي. ويدي حقه. ويدي حقه بعرقه. راك فاهم واش راني فاهم فيكم؟ يدي حق هادي نبيعها لطفل صغير بالسومه، وانت تبيعها كثر ما السومه. علاه؟ راك حاب تربح هذيك دقيقة في رمضان، شهر الرحمة والغفران. يا الرب ما طلقتوا الدجاج، ما طلقتوا خضرة، دورتوا حوايج دراري صغار. ياك طفل يخرج يعيط واش يلبس في العيد premier jour، يضحك يسلم يلعب، même pas ما على بالوش مسكين، بصح باباه ويماه هما اللي يضروا. دوك انا الحق العيد دراري صغار نخسر عليهم 6 ملايين زوج، واللي عنده اربع دراري، واللي عنده خمسة، واللي ماشي قادر، واللي الشهر قليل. على ما تبيعوش حوايج تاع دراري صغار السومه رخيصة؟ علاه نص متر الطفل بيع له مليون؟ انت مريض، احشموا احشموا. عباك نجيبها موراكم كاع، ما حبيتوش تحشموا وليتوا les zombies. احشموا، ما تحبهاش عليك انت انسان تحب روحك ما تحبش الناس، تحب روحك ما تحبش الناس، ماشي رجال حاشا ما يستاهلاش. تاكلوا عرق الناس في الوجه. حوايج تاع كبار بسومه باطل، original lâché، qualité مليحة في مقي الاخرانية دير 400,000، وتاع دراري صغار فيستا complet تلقاها survêt complet 700، فيستا والجين وسروال ما باش مصباط تقولوا 1300. مهابل انتوما، ان شاء الله ما تربحوش يا الله المستعان. السلام عليكم.